تخلي أهدافك شني؟ أعلى هدف عندك يطلع اسمك بالسلفة. شنو هاي؟ خلي عندك هدف. إذا أنت بكالوريوس تصير دكتوراه، إذا أنت دكتور تصير بروف، إذا أنت قاري لك 50 كتاب سويهن ألف، إذا أنت حافظ لك جزء من القرآن احفظ القرآن كله، إذا أنت عندك بيت صغير سويك بيت كبير، إذا خلي سقف طموحك شني؟ عالي. قالت لا أدليك قبر يوسف تخليني وياك بالجنة بنفس درجتك. هذا درس. إن لم تكن صدرا بأول جملة أو فاعلا للمجد في إسهابي، إياك أن تبقى ضميرا غائبا أو لا محل له من الإعراب. مساء الخير، مساء السعادة، مساء الجمال. شلونكن بنات؟ شخباركن؟ رجعت لكن فيديو جديد. أتمنى هذا الفيديو ينال إعجابكن. من بداية الفيديو إذا أنت ما مشتركة بقناتي اشتركي وحطي لي لايك على مود تكبر عائلتنا المتواضعة بيكم، وإن شاء الله نوصل لل100 ألف بإذن الله. واكتبي لي تعليق من أي بلد أو من أي محافظة عراقية انضميت القناة على مود أرحب بيك أنا والبنات بالتعليقات. اليوم بنات عندنا هذا السمك المجمد، اكو تعليق كلش حلو حبيته، قالت ام ملاك احكي لنا عن السمك المجمد او عن اللحم اللي اشتريتي. بنات تعرفون انه احنا السمك ما متواجد عندنا، اكو اسماك بحرية او اسماك يعني ما متواجدة عندنا احنا، فهنا يجمدونها ويجيبونها استيراد، احنا نشتريها. هذا عندنا السمك اسمه حمام، ما بي اعظام، يعني مجرد انه انتي تقصين الذيل هذا مالته ضعيف وما بي يعني لحم، فانت تخلصي من عنده وتخلصي من الراس وشرحيه بهاي الطريقة. انا هاي طريقتي، بعدتم طريقتكم ما اعرف. انا طريقتي بنات اشرحها بالنص على مود شنو يستوي، لان عندي الغلاف مالته او القشر مالته الخارجي كلش بنات ثخين، يعني ما تتوقعون الثخن مالته، قوة ينقص بالسكينة، فصلب ما يستوي بسهولة القشر مالته. فأنا شنو أقصه بهاي الطريقة، أو تقصينه أنتي تشرحينه بس نصين وتقلينه بنار هادية وعلى مود يستوي على كيفه. وهو المعروف بالحمام إنه لحمه أحمر، فهو هذا السمك سموه حمام لأن اللحم مالته أحمر بنات وما بي أي عظام. للأطفال كلش مفيد، وبي يعني بعد فيتامينات كلش هواي، بعد ماكو داعي يعني أقول لكم بالسمك شنو فيتامينات الأطفال. بس الحلو بي بنات إنه هو ما بي عظام، بناتي يرغبن إلى ويحبنه. فأنا إيش أسوي؟ بس هيك مجرد إنه تغسلينه وتنظفينه، أرشه ملح وكركم وأعصر عليه ليمون. كيف تردين أنت قبل لا تقلينه تعصرين عليه ليمون أو رارنجي إحنا نسميه، أو بعد ما يعني تقلينه تعصرين عليه. هاي ظلت يعني حسب رغبتك انتي، تردين تنقعينه بخل بعد بكيفك تردين، يعني اكو طرق كلش هواي انتي تردين تسوينها بكيفك، هذا الخيار راجع إلك. اكو عالم تقلي السمك بطحين، لا ما انصح انه هذا السمك يتقلى بطحين، لان قلت لكم بنات قشره كلش ثخين وراح يصير مثل الخبزه، يعني خبزه مغطايه بسمكه او سمكه مغطايه بالطحين صارت خبزه. فهنا بنات مثل ما تشوفون بديت انظف بيه بهاي الطريقه، انه قبل ليله جاب لي ابو ملاك بالليل ونظفته ثاني يوم الصبح وانا خابزه اساسا. فوديت بنات المدرسه وبديت انظف بيه بهاي الطريقه. ترشي له رشه ملح يعني عاديه، وحطي له كركم، حطي له البهارات اللي انتي تحبين تضيفينها للسمك. انا احط السمك بنات بس كركم، يعني ما اضيف له طحين، ما اضيف له بهارات هواي، على مود الطعم مالت السمك يظل على اصله ما يتغير بالبهارات يعني زياده. تعرفون انتم كل ما تضيفون بهارات او اشياء يتغير الطعم عندكم. وهنا او اخيرا وليس اخرا، ابو ملاك سوالي هاي العين وظليت اقلب بنات اقلب برا بالطارمة على هاي العين، كان ما بيها صونده. فمرة اعطيتها لأختي، مرة اعطيتها لأمي، يعني أوديها كل ساعة ببيت وكل ما يحتاجونها يجون ياخذونها من عند خطية وبعدين ترجع إلي، وأنا ما عندي أساسا صوندة إلها. الصوندة مالتها من اشترى لأبوي التنور أو أمي اشترت لي التنور هذا، خدت الصوندة مالتها ضفتها للتنور. تعرفون إنه أنا كنت أخبز بالتنور الكهربائي،
فما كان عندي يعني، وكان هاي أقلي بيها أنا وبيها صوندة وراس، فأخذت الصوندة والراس حطيتن على التنور لأن ما بي صوندة. وهنا بنات مثل ما تشوفون غسلت التمن ويا عدس، قلت خل أسوي مقشة سمك، إنه هي المقشة المعروفة مالت السمك، خاصة بالسمك الحمام تطلع طيباته. إنه بس إلي أنا سويت مقشة، والله البنات ما ياكلون السمك شي على طبيعته. قلت لكم بنات إنه ضفت هسه الصوندة هاي، فلتتها من التنور وضفتها هاي العين على مود أقلي بيها بنات برا. تعرفون كمية الدهون اللي تقلين انت ايش قد تتطافر. هسه راح تشوفون بنهاية الفيديو حتى على الباب صار دهون، يعني من خلصت تقلى اضطريت انه انا اغسل الطارمة، يعني اجلفها بزاهي على مود الدهن هذا كله يوقع من عتها. بهاي الطريقة بديت أسوي زلاطة وأنا قاعدة وأقلي وأنا قاعدة. يعني ذكرت أيامي قبل من كنت عند عيالي دائما نقلي بالطارمة، نحط لنا عين أو قوزان إحنا نسميه، أو عفريت، يعني قبل كانوا أهلي يسمونه عفريت، فنحطه بالقاع بالأرضية أو نفرش لنا فراش ونقعد نقلي يا أبو تقلع. يعني نقلي 3 كيلوات سمك 4 كيلوات سمك قبل كنت عند عيالي، فما تقدرين انتي توقفين وتقلين، لا نقعد ونقلي. اليوم قصتنا راح أسولف لكم قصة، وأتمنى تنطن صاحبة القصة رأيكن ونصيحة إلها حلوة من عندكن. تقول صاحبة القصة: شلونكن ملاك شخبارك؟ راح اليوم أطرح قصة عليك وأتمنى من البنات ينطني رأيهن. قلت لها عادي اكتب القصة وإن شاء الله أنا أحطنها على الفيديو وتسمعين نصائح من البنات. تقول: حبي أنا متزوجة وعندي بنية وحامل وزعلانة عند أهلي، صار لي 7 أشهر يم أهلي، وسبب زعلنا إنه هو ما يهتم ويشك بيه. مشكلة الشك على أصغر شيء، إذا أسبح يقول لي إيش عندك سابحة. طبعا قبل فترة سمعت إنه حالة طلاق، وحدة جاية من أهلها وطابة قبل للحمام وسبحانة، فزوجها قالها إيش عندك سبحانة، وصارت مشكلة وانفصلت هاي البنية من زوجها بسبب هاي الحكاية. إنه وأغلب البنات قالوا ماكو دخان من غير نار، بس المشكلة إنه تكرر هذا الشيء. وهسه هاي البنية تقول إنه من أسبح يعني يشك بيه. ظليت صافنة أغلب الأوقات إنه إحنا نروح للسوق نجي تعبانين وصيف وحارة قبل نطب نسبح، أو أنت تروحين المكان لأهلك الأقاربك ترجعين محترة وهاي عادي ما بيها أي شيء. ليش هذا الشك ما أعرف. تقولي شك بيه على أصغر شيء، ومن أسبح منو إجا يمك اليوم وما يخليني أطلع لا وياه ولا وي أهله، وحكيت وياه إشقد ما يفيد، حتى رأي بالبيت ما عندي، ويقول المرة خدامة عندي مثل العجينة، المرة شنو هي وآخذ رأيها. مع احترامي إلك يعني، بس هذا ما عنده ذرة يعني من التربية، مثل ما نقول إنه أهله معلمينه على هاي التربية مشى عليها. تقول صاحبة القصة: وكل ما أزعل وأجل أهلي أبقى 3 أشهر وأكثر وهو لا يسأل ولا يخابر ولا ينطي مصرف أبد لبنتي، ومن جبتها لحد الآن ما صارف عليها. يعني أبوها يصرف عليها، خطية جد البنية يصرف عليها، وهسه أنا حامل وراح أجيب بعد شهر وهم ما حد خابر منهم، ولا هو ولا أهله، وأنا تعبت منه، وشنو من مصرف أبويا يصرف علي. تقول لا هو يسأل علي ولا على بنته، شكو أرجع إله. بعد أنا قلت أتطلق وأربي جهالي وأبقى سند إلهم بهالدنيا أحسن ما أبقى ويا هيج بشر وناس. وهسه أريد أتطلق وما أريد أرجع إليه، لأن ما شفت شي منهم ولا منه ولا من أهله، بس الضغط والجلطة مرتين خطية ضاربتها الجلطة وما حد يقدر من عندهم. هنا بنات مثل ما تشوفون ثرمت هذا البصل شرائح، هذا بس اللي قلت لكم بنات على مود أسوي مقشة سمك المعروف يعني، فحمسته بالزيت البقى من السمك على مود يعطي طعم إله. عمامي يقولون الأطفال خطية، ليش تطلقين؟ بس هو أصلا ما حاسب حساب البنت ولا العائل، ترام هو كبير 31 سنة وأنا عمري 22، المفروض هو اللي ينصح ويجمع عائلتنا مو أنا أركض وراه.
طبعا الله يساعدك والله يعينك والله إن شاء الله يجبر بخاطرك ويوفقك ويعني ينطيك على قد نيتك. كلش تأثرت بقصتك، وأبغض الحلال عند الله الطلاق، يعني شوية تأني وابقي فترة عسى ولعل يحس بالغلط مالته، أهله يجون يعتذرون يودولك بالمثل مصرف يقولون. يعني أنا من معروف أكو قبل كانت عالم اللي إذا الابن مو خوش الأم تضم تشنه على مود ما يصير سبب ما الطلاق. بس هسه تعرفون ليش هاي جاي يصير؟ لأن مواليد السبعينات ومواليد الثمانينات هم صاروا أجداد، وعقليتهم تختلف عن عقلية الأجيال ذيك. يعني عقلية جيل الستينات والخمسينات والأربعينات قبل أجدادنا، إذا صارت مشكلة بين الزوج والزوجة هم يصيحون على يعني الطرفين، أو تشوفين أنت مرات إذا زوجة غلطانة أو الزوج غلطان العمة هي تتصرف. أيام أعرف ناس إنه أزواجها ما مهتمة بيها، بس تقول أنا باقية عمتي تحبني وعلى مود أطفالي وعلى مود لا تقولوا لي غلط المرأة تضحي، لا، هي الأم لازم تضحي. ودائما نسمع آبائنا يقولون إصلاح ذات البين أهم من الصلاة والصوم. نرجع لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة. لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. إصلاح ذات البين كلش مهم عندنا بالإسلام. يعني هسه هي عمتها بعد صغيرة بالعمر، يعني اللي عرفتها هي مواليد السبعينات وعمرها بالخمسين سنة. انتو مو صغيرة، احتوي جنتك. يعني هسه جنتك لا من عندك ولا من عيالها ولا من ابنكم، انت احتويها. يجوز على مود الخاطر الأطفال تبقى عندكم. ليش انت تشتتين عائلة؟ تسأل عليها، تودي لها مصرف، واللي عرفت انه هي أقاربكم، يعني هي مو غريبة عليك. يعني بغض بيها انت جاي تسوين هيجي؟ لو تفرحين من يطلق ابنك كفيلك الحسين تجرجركم بالمحاكم والمحكمة ويا المرة، إلها أول ما إلها آخر المحاكم والقانون كله هسه جاي نشوف إحنا وي النسوان. هنا بنات اكتملت طبختنا. طبعا طبخت تمن بعدس وقليت السمك وعصرت عليه ليمون مثل ما تشوفون، وسوينا زلاطتنا والف الحمد لله والشكر إليك يا رب. وحمست المقشة ببصل شرائح وعصرت هم عليه الليمون، وحمست رجعت حطيت البصل فوقه السمك الفلسة أنا، وراح أضيفنه فوق التمن مثل ما تشاهدون. أتمنى تعطون صاحبة القصة نصائح، وإن شاء الله ربي يوفقها ويجبر بخاطرها، لا تقصرون وياها. عسى ولعل عيالها ربي يهديهم أو زوجها ربي يهديه. يقول المرأة شنو آخذ برأيها؟ المرأة اليوم هي كل المجتمع، هي مو نص والله ساوت هي والرجل. يشوفون نسوان إلها الرأي، نسوان دخلن بمشاريع ونجحن، نسوان ألف الحمد لله والشكر طوروا من أزواجهم وعاونوا أزواجهم على هذه الحياة. أنا مقشة سمك وزلاطتنا وسمكنا، وهنا الحبشكلات هاي بعد الطرش والروبة راح يجيبونه. وصلنا نهاية الفيديو، مع ألف سلامة، باي باي.